حضرات المشاهدين، روي عواد حدثتكم من قلعة بعلبك في بقاع لبنان، ويظهر أن المخرج متعصب. معصب، أي معه عشو معصب؟ هاي شو؟ مش بعلبك، هاي شو لكن؟ Lincoln Memorial واشنطن. Sorry ما كنت مركز.